موسيقى من سفر الناحوم في العهد القديم من الكتاب المقدس نقرأ الاصحاح الاول وحي على نينوى سفر رؤيا ناحوم الالقوشي الرب اله غيور ومنتقم الرب منتقم وذو سخط الرب منتقم من مبغضيه وحافظ غضبه على اعدائه الرب بطيء الغضب وعظيم القدرة ولكنه لا يبرئ البتة الرب في الزوبعة وفي العاصف طريقه والسحاب غبار رجليه ينتهر البحر فينشفه ويقفف جميع الانهار يذبل باشان والكرمل وزهر لبنان يذبل الجبال ترقف منه والتلال تذوب والارض ترفع من وجهه والعالم وكل الساكنين فيه من يقف امام سخطه ومن يقوم في حمو غضبه غيظه ينسكب كالنار والسخور تنهدم منه صالح هو الرب حصن في يوم الضيق وهو يعرف المتوكلين عليه ولكن بطوفان عابر يصنع هلاكا تاما لموضعها واعداؤه يدبعهم ظلام ماذا تفتكرون على الرب هو صانع هلاكا تاما لا يقوم الضيق مرتين فانهم وهم مشتبكون مثل الشوك وسكرانونك من خمرهم يؤكلونك القش اليابس بالكمال منك خرج المفتكر على الرب شرا المشير بالهلاك هكذا قال الرب ان كانوا سالمين وكثيرين هكذا فهكذا يجزون فيعبر أذللتك لا أذلك ثانية والآن أكسر نيره عنك وأقطع ربطك ولكن قد أوصى عنك الرب لا يزرع من اسمك فيما بعد اني أقطع من بيت إلهك التماثيل المنحوتة والمسبوكة أجعله قبرك لأنك سرت حقيرا هو ذا على الجبال قدما مبشر مناد بالسلام عيدي يا يهوذ أعيادك أو في نذورك فإنه لا يعود يعبر فيك أيضا المهلك قد انقرض كله الأصحاح الثاني من سفر نحوم من العهد القديم في الكتاب المقدس نقرأ قد ارتفعت المقمعة على وجهك احرس الحصن راقب الطريقة شدد الحقوين مكن القوة جدا فإن الرب يرد عظمة يعقوب كعظمة اسرائيل لأن السالبين قد سلبوهم وأتلفوا قطبان كرومهم ترس أبطاله محمر رجال الجيش قرمزيون المركبات بنار الفولاز في يوم إعداده والسر يهتز تهيق المركبات في الأزقة تتراكد في الساحات منظرها كمصابيح تجرك البروق يذكر عظماءه يتعثرون في مشيهم يسرعون إلى سورها وقد أقيمت المترسة أبواب الأنهار فتحت والقصر قذاب وهو الصبو قد انكشفت أطلعت وجواريهت إنك صوت الحمام ضاربات على صدورهن ونينوا كبركة ماء منذ كانت ولكنهم الآن هاربونا قفوا قفوا ولا ملتفت انهبوا فضة انهبوا ذهبا فلا نهاية للتحفي للكثرة من كل متاع شهي فراغ وخلاء وخراب وقلب ذائب وارتخاء ركب وواجع في كل حقو وأوجه جميعهم تجمع حمرة أين مأوى الأسود ومرأى أشبال الأسود حيث يمشي الأسد واللبوة وشبل الأسد وليس من يخوف الأسد المفترس لحاجة جرائه والخانق لأجل لبواته حتى ملأ مغاراته فرائسا ومآويه مفترسات ها أنا عليك يقول رب الجنود فأحرق مركباتك دخانا وأشبالك يأكلها السيف وأقطع من الأرض فرائسك ولا يسمع أيضا صوت رسلك الأصحاح الثالث من سفر ناحوم ويل لمدينة الدماء كلها ملآنة كذبا وخطفا لا يزول الافتراس صوت الصوت وصوت رعشة البكر وخيل تخب ومركبات تقفز وفرسان تنهض ولهيب السيف وبريق الرمح وكثرة جرحة ووفرة قتلى ولا نهاية للجثث يعثرون بجثثهم من أجل زنى الزانية الحسنة الجمال صاحبة السحر البائعة أمما بزناها وقبائل بسحرها هأنذا عليك يقول رب الجنود فأكشف أذيا لك إلى فوق وجهك وأرى الأمم عورتك والممالك خزيك وأطرح عليك أوساخا وأهينك وأجعلك عبرة ويكون كل من يراك يهرب منك ويقول خربتني نوى من يرثي لها من أين أطلب لك معزينا هل أنت أفضل من نوى آمونة الجالسة بين الأنهار حولها المياه التي هي حصن البحر ومن البحر سورها كوش قوتها مع مصر وليست نهاية فوط ولوبيم كانوا معونتك هي أيضا قد مضت إلى المنفى بالسبي وأطفالها حطمت في رأس جميع الأزقة وعلى أشرافها ألقوا قرعة وجميع غظمائها تقيد بالقيود أنت أيضا تسكرين تكونين خافية أنت أيضا تطلبين حصن بسبب العدو جميع قلاعك أشجار تين بالبواكير إذا انهزت تسقط في فم الآكل هو ذا شعبك نساء في وسطك تنفتح لأعدائك أبواب أرضك تأكل النار مغاليقك استقل نفسك ماء للحصار أصلح قلاعك أدخل في الطين ودوس في الملاط أصلح الملبنى هناك تأكلك نار يقطعك سيف يأكلك كالغوغاء تكاثر كالغوغاء تعظم كالقراضي أكثرت تجارك أكثر من نجوم السماء الغوغاء جنحت وطارت رؤساءك كالقراضي وولاتك كالحرقلة الجراضي الحالة على القدران في يوم البرد تشرق الشمس فتطير ولا يعرف مكانها أين هو نعست رعاتك يا ملك الشورى اتجعت عظماءك تشتت شعبك على الجبال ولا من يجمع ليس جبر لانكسارك جرحك عديم الشفاء كل الذين يسمعون خبرك يصفقون بأيديهم عليك لأنه على من لم يمر شرك على الدوام شكرا للمشاهدة للمشاهدة شكرا للمشاهدة شكرا للمشاهدة